بصرة المعقل قرب مطعم باب الحارة. شنو اليوم؟ يوسف عثمان. هذا بس ليقرا، هذا ليقرا وماركة عالمية. تعال لي، شنو اليوم؟ هذا bad boy. صور لي اياها، شلونها هاي اللبسة علي؟ هذا bad boy وهذا ايضا ماركة عالمية. صور لي اياها، شنو اليوم؟ اي قطعة بداخل المحل مال يوسف عثمان بس عده موجودة، بالبصرة كلها ما موجودة، بكل المحافظات ما موجودة. هذا ماركة، هذا صور لي اياه. ماكو قطعة داخل المحل مو تركي اصلي. يعني شوف العلية شلونه، من الحذاء للبنطرون الكوباي وايضا البدي والبجامة 90 وال100 وال110 متوفرة بكافة الموديلات والديزاينات. شنو اليوم؟ يوسف عثمان، واحد بصرة، باللبس ال bad boy. اقطع.